السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تليفونك ده خلى طريق الجنة أسهل ما يكون، وطريق النار والعياذ بالله أسهل ما يكون. بضغطة زرار واحدة بس أنت بتحدد نفسك رايح فين، متجه للحسنات ولا المعاصي. لذلك النصيحة الأولى والأخيرة لك: اجعله حجة لك لا عليك. خليه شاهد ليك يوم القيامة. اقرأ فيه قرآن، استبح، استغفر، شوف الورد، تعرف على دينك أكثر وأكثر من خلال هذا التليفون. طيب، ربنا سبحانه وتعالى قال على بني آدم: إن هديناه النجدين. النجدين طريق الشر أو طريق الخير، والكلام ده على فكرة بيترتب على حاجة، كل حاجة في حياتك من ضمنها تليفونك ده. فشوف نفسك أنت رايح لطريق الخير ولا طريق الشر. وأما بنعمة ربك فحدث. التليفون ده من النعم اللي ربنا اداها لنا سبحانه وتعالى، فلا يجوز إن احنا نستخدمه في معصيته حتى لا يكون علينا. إن شاء الله كده حاول تستغل تليفونك ده في كل حاجة كويسة، وتنفع بيه غيرك، وتتعرف بيه على صحبة صالحة تدخلك الجنة إن شاء الله.